البريزونطاسيون هي سانتيز للستاج نتاعك اللي انت عملته. باهي vaut mieux في البريزونطاسيون تاعك chaque partie يكون فيها quelques lignes juste des lignes 2-3 lignes كهو ما تعملش des paragraphes خاطرك انت اللي باش تحكي مش البريزونطاسيون. les présentations juste باش يكون فيها حاجات des schémas des diagrammes quelques lignes quelques notions هكاهو اما انت اللي باش تحكي. donc les paragraphes في البريزونطاسيون راهو غلط ما لازمش نحطوا des paragraphes. كل idée doit être rédigée في جمله. وسي ميو زيد انك انت تجي تحط ان شيما والا كما قلنا ان دياغرام ان تابلو تفسر فيه انت الخدمه نتاعك اكثر. باهي دونك تويكا باش نشوفوا كل ديابو عندنا في البريزونطاسيون شنو يكون فيه. اول ديابو بون اللي هو تيبيك جينيرالمون يكون فيه تيتر نتاع البروجي فو نو فو برينون les noms et les prénoms تاع les jurys, le président, l'examinateur ou l'encadrant. Société, par exemple, كانت عملت في disons let's clone it عملت البي اف ام تاعك في let's clone تحط اللوجو نتاعها واللوجو نتاع الفاكولتي نتاعك والاني يونيفرسيتير. Après باش نلقاو le nombre des parties في البريزونطاسيون تاعك. Par exemple لنا نلقاو 7 parties اللي باش نشوفوهم partie par partie تويك. صوتي مسموع ولا؟ اي صافا مروح على الاخر. واضح صافا اوكي. عندكم يا جماعه؟ نورمالمون تصور مسموع سينو كان فما شكون ماهوش يسمع. وي سافا. اوكي ميرسي. اول بارتي عندنا في وسط البريزونطاسيون تاعنا هي l'introduction. في l'introduction il faut introduire la société ou les différentes activités نتاعها. بون باش تسمعوا شويه بكي نتاع بيبي سوري يا ماشي المهم كيف عندك اللايف ظروف اللايف هذيك ظروف المباشر فوالا. دونك نرجع للانترودكسيون. في الانترودكسيون باش نعملوا l'introduction les sociétés ou les différentes activités نتاعها. دونك vaut mieux نحطوا شيما نحطوا لوغو نتاع السوسيتي ونحكيو احنا على الاكتيفيتي نتاع السوسيتي نحكيو على ديفيرون سيكتور نتاع السوسيتي وفي الاخر تحكي على السيكتور اللي باش تخدم عليه انت. باغ اكزومبل نعرفش ديزون في الدومين نتاع الاندستري عندهم 3 سيكتور. عندهم سيكتور ايتود وكونسيبسيون وبرودكسيون. انت خدمت على البرودكسيون تحكي شويه على لي زوتر سيكتور ومن بعد تحكي اكثر على السيكتور اللي خدمت فيه البروجي نتاعك انت. في الدومين انفورماتيك خدمت في سوسيتي عملت ستاج نتاعك في سوسيتي فيها ماركتينغ فيها جماعه ديفلوبمون فيها تيستينغ انت خدمت مع التيستينغ ولا خدمت ديفلوبمون تاع ابليكاسيون موبيل. دونك تحكي على 3 سيكتور الاخرين ولا ما نعرفش قداش من سيكتور وتحكي اكثر على السيكتور نتاع البروجي نتاعك انت تركز عليه اكثر. هذه هي الانترودكسيون بريفمون باش تحكي على السوسيتي ولي زاكتيفيتي نتاعها والسيكتور نتاع البروجي نتاعك. ايفيتي لي باراغراف راهو انت اللي لازمك تحكي في البريزونطاسيون. بعد باش نشوفوا الكونتكست جينيرال. في الكونتكست جينيرال باش تحكي على البروجي نتاعك شنو هو اكزاكتومون على لي موتيفاسيون اللي خليوك تختار البروجي هذا. معناتها تنجم انت تجي تعمل شيما كيما هذا وتحكي على لي بارتي نتاع لي بروجي نتاعك. باغ اكزومبل انت باش تخدم على ابليكاسيون فيها 3 بارتي. فيها بارتي نتاع ابليكاسيون تاع جيستيون مثلا فيها بارتي من الاول نتاع ستاتستيك ومن بعد بارتي نتاع نعرفش انا شنو بالضبط. نحبش نحكي في الانفورماتيك بالذات خاطر اكيد فما برشا لي دومين اللي موجودين اما باش تصنع روبو فما من الاول عملت كونسيبسيون تاع الروبو هذاك من بعديك صنعته من بعديك نعرفش انا فما بارتي نتاع الانرجي اللي باش تخدم بها ولا اللي هو. دونك تنجم انت تجي تقسم باش تحكي على الكونتكست جينيرال تاع لو بروجي نتاعك تجي تقسمو دي بارتي وتحكي على كل بارتي وحدها. بعد باش تجي انت لنا تحكي على لي برودوي اكزيستون في المارشي اللي يعطيو لي ميم فونكسيوناليتي نتاع السوليوشن نتاعك انت وتحكي على لي ليميتاسيون نتاعهم اللي يخليوك انت تعطي سوليوشن نتاعك. باغ اكزومبل فما في الدومين ما عرفش في الدومين ميديكال
مثلا فما ان ميديكامون. انا نحكي في لي دومين الكل خاطر متاكده انه فما برشا لي دومين مش كاين لانفورماتيك معانا خاطر قبل كيف عملنا الرابور برشا عندنا برشا عباد عندنا ماركتينغ وعندنا في السونتي وعندنا في برشا حاجات. ديزون في الدومين نتاع السونتي ولا ميديكال جاي واحد باش يصنع دواء، فهمت؟ ليكزيستون تاخذ ليكزيستون، انت مثلا ليكزيستون الدواء هذا ينحي الدولور ما يجيب النوم، انت الدواء نتاعك اللي انت خدمت عليه اللي هو باش ينحي لي دولور ما يجيبش النوم. في الانفورماتيك مثلا ابليكاسيون تعمل ريزو سوسيو نتاع ميساجري نتاع دي زابيل باهي، اما الابليكاسيون هذيك تكونسومي برشا ميموار، انت الابليكاسيون اللي انت اخترتها والسوليوشن نتاعك تكونسومي اقل ميموار من الابليكاسيون هذيك. في الميكانيك باغ اكزومبل روبو يكونسومي برشا انرجي، انت باش تصنع روبو ما يكونسوميش انرجي قد الروبو اكزيستون هذاك اللي يعمل فيه نفس الحاجه هذيك. دونك لنا تعمل شيما تحط لي ليميت تسميهم، معناها انا لنا كاتبه ليميت نيميرو 1 ليميت نيميرو 2، اما انت باش تسميهم شنو هما لي ليميت بالضبط. كونسوماسيون دو الانرجي، برشا فلوس باش عملوه، نعرفش انا برودوي انكزيستون في تونس مثلا، كانت البروجي نتاعك في تونس وتحكي على السوليوشن نتاعك انت. بون انت لنا باش تحكي عليها السوليوشن نتاعك، من بعد باش تحكي على السوليوشن نتاعك كيفاش انت معناتها ليكزيستون هذاك باش تنحي لي ليميت نتاع ليكزيستون، باش تحكي على لي زوبجيكتيف نتاع البروجي نتاعك والسوليوشن نتاعك لليكزيستون. انت شنو بالضبط شنو فاش خير انت البروجي نتاعك، معناها احنا مثلا عندنا نفس الابليكاسيون تعمل فيه نفس الحاجه، انت تجي تعاودها هي نفسها، معناتها انا كاوتيليزاتور واش نعمل بها بالضبط الابليكاسيون نتاعك، ولا انا كسوسيتي واش نعمل بها. انت كي باش تعمل لو بروجي نتاعك ديما فما حاجه انوفونت، ديما فما حاجه جديده انت باش تضيفها كو سوسوا لليوزر، كان انت عملت البروجي نتاعك وحدك مش في سوسيتي، والا للسوسيتي هذيك اللي هي باش تستعمل البروجي نتاعك ولا الابليكاسيون ولا البرودوي نتاعك هذاك. دونك البارتي الثالثه اللي باش نشوفوها تويكا هي البارتي نتاع سبيسيفيكاسيون دي بوزوان، اللي احنا باش نلقاو لنا لي بوزوان فونكسيونيل اللي هما فيزيبل لليوتيليزاتور نتاع البرودوي نتاعك. مثلا انا كيوزر باش نطلب بها الابليكاسيون تاعك ولا باش نبعث بها ميساج، والا انا ككونسوماتور نتاع ما نعرفش نتاع روبو باش نهز بيه حاجه من بقعه لبقعه، والا ما نعرفش شنو برودوي واحد اخر ولا دومين واحد اخر، انا ابليكاسيون والا سيت انا باش نستعمل في الحاجه هذيك. هذوك لي بوزوان فونكسيونيل اللي هما فيزيبل للي يوتيليزاتور اللي باش يستعملوه. بعد باش نجيو نحكيو على لي بوزوان نون فونكسيونيل. وي تسمع فهد؟ ثم شكون قال لك كيستيون في الشات؟ عنده كيستيون قال لك في لي تيد اكزيستون ينجم يسالك؟ اي بيان سور، ما ريتش لحظه بركه هكا باش نشوفو. اوكي اي بيان سور ينجم يسالني. عسلامة. عسلامة. البروجي نتاعي باش نقول لك عليه هو سيت دو فونت اي اشا دو ليفر، يعني يخليك تبيع وتشري دي ليفر وميم طون، معناها وانا نجم نحط كتاب نبيعه ونجم نشري الكتاب. ما لقيتش دي سيت يعني حاب نعمل ليتود دو ليكزيستونس نتاعي، ما لقيتش لي سيت الا باش يخلوني نعمل ليكزيستونس عليه باش نعمل سوليسيون بروبوزي لي. بون في تونس عندنا تاكسي بوكينغ نورمالمون يبيع لي ليفر و تاكسي بوكينغ باغ اكزومبل. فوالا تاكسي بوكينغ يبيع دي ليفر، اما تنجمش تحط في وسطه دي ليفر باش تبيعهم، معناتها جوست دور النشر هما اللي يحطوا دي ليفر في التاكسي بوكينغ باش يبيعوهم. اما عباد عاديين لا، ما نعرفش انت البروجي نتاعك، حتى انا مثلا نجم نحط دي ليفر نبيعهم. انا ما عنديش اي عبد معناها مش عبد مش شخصيه، يعني كيك سوا لي بغوي ولا نورمالمون عبد معناها ماهوش ديفيني بليبراري والا اي يوتيليزاتور ينجم يحط كتابه وينجم زاد يشري معناها بالكونت نتاعو يشري الكتاب ويبيع الكتاب. دونك انت لنا السوليوشن تاعك موجود منها اشتر تاكسي بوكينغ تبيع كان لدور النشر، معناها كان انت عندك دار نشر وتمشي تنجم تبيع من تاكسي بوكينغ تبيع كتابك. اما انا عندي كتب مثلا خذيتهم في جوائز قبل، ولا عندي كتب برشا نقرا برشا ونحب نبيعهم في تاكسي بوكينغ ما نجمش. فهمت؟ انت لنا ليكزيستون اللي موجود معناتها انت جبت حاجه جديده، دونك لي ليميت دو ليكزيستون واضحين، انك انت لنا ما يبيعوش الناس عاديين. انا مثلا
انسان ما عنديش دار نشر ما عنديش ليبراري ما نجمش نبيع. انا ما عنديش لي سيت الكل، نعرف تاكسي بوكينغ خاطر نعرفه، اما ما عنديش لي سيت الموجودين في تونس الكل. اما اكيد فما دي سيت اخرين وعندهم دي ليميت. ما نعرفش كان جاوبتك على الكيستيون تاعك ولا لا. أي فهمتك. نجم تعطيني فوتر ميل باش تشوف لي هيك دي سيت كنت تعرف. بيان سور. ميرسي بوكو. هذا الميل نتاعي. بالنسبة للتاكسي بوكينغ هاي هكا نورمالمون كيف تاكسي بوكينغ يخدم ديريكتومون. لا ليه تاكسي بوكينغ انت نورمالمون السوليسيون تاعك باش توصل لي ليفر للعباد هكا ولا لا؟ دونك انا كي نكماندي كتاب انت هو تبع بوست ولا كيفاه بالضبط؟ أي نجم باغ ليفريزون ما تنجم تبعتهولك، أما يصير لي فونت وأشا تاع بينات دو بيرسون خاطر هو سي تو سي معناها ما يدخل حتى حد بيناتهم. داكوغ واضح. نورمالمون جاوبتك على الكيستيون تاعك تاع ليكزيستون. خاطر نجم نحط الكتاب يكون يا قديم ولا جديد ولا مستعمل. فوالا خاطر في تاكسي بوكينغ لازم تكتب جدد. دونك انت بالنسبه ليك لنا سوليسيون نتاعك انت ولا الابليكاسيون ولا السيت نتاعك ينجم يبيع حتى حاجات تقدم. معناتها انا عندي برشا كتب نقرا برشا ونحب نبيعهم ونجم نبيعهم. هذه نورمالمون ماهيش موجوده تلك في تونس. داكوغ ميرسي بوكو. مرحبا. باهي وين وصلنا احنا نحكي؟ كنا نحكيو في لي بوزوان فونكسيونيل نتاع البروجي نتاعنا اللي هما فيزيبل لليوتيليزاتور، اللي هما معناتها لي فونكسيوناليتي اللي هما ظاهرين لليوتيليزاتور. ولي بوزوان نون فونكسيونيل هما مي نون فيزيبل كيما السيكوريتي والبيرفورمانس نتاع الحاجات اللي اون باك جراوند تحت البيرفورمانس تاع الابليكاسيون تاعك. اسكو الابليكاسيون سيكوريزي ولا لا؟ انت لنا باش تجي تحكي عليه بعد ما حكيت على لي بوزوان فونكسيونيل. وبالنسبه لجماعه الاي تي الريوتيليزابيليتي نتاع الكود نتاعك، الكود نتاعك منظم، الاركتيكتور اللي انت خادم بها منظمه ولا لا. هذوما اللي تنجم انت تحكي عليهم في لي بوزوان نون فونكسيونيل. بعد باش نلقاو لي كونترانت تكنيك. لي كونترانت تكنيك اللي انت ديجا تاخذهم اون كونسيديراسيون قبل ما تعمل رياليزاسيون تاع البروجي نتاعك. كيما شنو؟ كيما الوقت، كيما لي زوتي اللي عندك باش تخدم بيهم، كيما لي كومبوزون اللي نجم تعطيهم لك سوسيتي. هذوما الكل دي كونترانت تكنيك تحكي عليهم. باغ اكزومبل تنجم انت تحكي على بروجي كبير باش تعمل روبو كامل ولا درون ولا ابليكاسيون باش تجيري حاجه كبيره ولا ما نعرفش انا، والا مثلا كيما اللي كنت تحكي تويك على انها باش تبيع كتب، تنجم تبيع حاجات اخرين في وسط حاجات قدام اخرين ابار لي ليفر. فهمت؟ اما الوقت 3 4 موا الكونترانت دو طون ما يكفيش. دونك هي باش تحكي لنا لي كونترانت هذوما اللي خديتهم اون كونسيديراسيون كو سو سوا شنو الدومين نتاعو العبد ولا لي زوتي ولا سوسيتي تنجم تجيك تطلب منك حاجه كبيره وتجي تعطيك دي برودوي ما يكفيوش باش تعمل انت الحاجه هذيك. دونك تعمل حاجه اصغر. دونك انت تحكي على لي كونترانت تكنيك باش لي جوري بعديك كيف قبل اصلا ما يسالوك يبدو فاهمين علاش انت خدمت السوليسيون بالطريقه هذيك، خاطر هما عندهم لي كونترانت تكنيك الكل اللي انت تعرضت لهم في البروجي نتاعك. الكاتريام بارتي هذه الكونسيبسيون هي كونسيرني بها جوست لي انفورماتيسيان اللي هي فيها لي دياغرام UML، les diagrammes des cas d'utilisation, diagrammes des classes, etc. نتصور كل دومين فما طريقه نتاع كونسيبسيون معينه. انا انفورماتيسيان دونك في الكونسيبسيون نعرف كاين لي دياغرام UML. نتصور شاك دومين اكيد راهو فما طريقه والا فما اوتي. احنا مثلا في لي دياغرام UML عندنا دي زوتي نخدموا بهم لي دياغرام. والكونسيبسيون هذه هي معناتها بارتي امبورطونت في الديفلوبمون تاع دي ابليكاسيون ولا سيت ولا اللي هو اي حاجه تبع لايتي. دونك نتصور في لي دومين الاخرين راه فما حاجه تبع الكونسيبسيون. لا سانكيام بارتي هي لو شوا تكنولوجيك. في البارتي هذه باش نحكيو على لي برودوي يوتيليزي. كان انت معناتها تخدم في الدومين تاع الشيمي ولا كيف ما حكينا بكري على السونتي ولا اللي هو لي سيرفيس يوتيليزي. اي حاجه انت استعملتها
في الدومين نتاعك، ما نعرفش أنا شنو بالضبط هو الدومين، أما أي برودوي أنت استعملته باش تحكي عليه لنا بيان سور بريفمون، مش دي باراغراف، كيلكو نوسيون، اون فراز راهي كافيه في وسط الديابو باش الناس الحاضره، هي الناس الحاضره باش تقرا الجمله تفهم منها شوي، اما انت اللي باش تحكي عليها وتفسرها اكثر. دونك انت باش تحكي على سيرفيس اوتيليزي جوست تكتب عليه اون ليني هو شنو يعمل، سيرفيس دو دي زابيل ولا سيرفيس دو ما نعرفش انا السيرفيس تاع شنو ولا برودوي نتاع شنو، اما انت باش تفسره اكثر وباش تحكي على لي زافونتاج نتاعو. نجم تحط دي ليني وتحط لي زافونتاج نتاعو، اما انت تحكي عليهم اكثر. دونك هذايا في شويه تكنولوجيك باش نحكيو من الاول على الحاجات اللي استعملناهم، لنا باش نحكيو على لونفيرونمون دو ترافاي، كان فما دي زابليكاسيون استعملتهم، كان فما في ستاتيستيك باغ اكزومبل ولا في اي حاجه، كان فما لي لوجيسيال لي ماشين بالنسبه للاندستري، لي زاباري لي جميع اللي عندهم البروجي نتاعهم في تسكي الكترونيك ولا حاجه. دونك باش نحكيو في لونفيرونمون دو ترافاي، تجي تحكي على لي زابليكاسيون او بيان لي لوجيسيال لي زاباري اللي انت استعملتهم للرياليزاسيون تاع البروجي نتاعك. La sixième partie, اللي هي أهم بارتي، c'est la partie réalisation et test، اللي أنت لهنا باش تجي باش تحكي على les étapes de la réalisation تاع البروجي نتاعك. باهي، أنت في شاك بارتي تنجم تحط تابلو لنا، تحط دياغرام، تحط شيما، وتحكي على لي بارتي هذوما، تحكي على الفابريكاسيون، تحكي على الكونسيبسيون، مانيش نحكي على الكونسيبسيون انفورماتيك لأن نحكي على الكونسيبسيون جينيرالمون، تحكي على الفابريكاسيون، على الانتجراسيون نتاع البرودوي نتاعك. ما نعرفش انا كان هو فما برودوي كبير والا فما نجم تكون فما بروبو كامل، اما انت البارتي نتاعك في السوسيتي الكارت الكترونيك باش تخدم ما نعرفش انا افيشور ال سي دي تحط فيه تمبيراتور، باش تخدم اردوينو تعمل بها حاجه، اما هو في روبو ولا في حاجه كبيره تنجم تكون برودوي شيميك انت باش تصنعوا باش يستعملوه فيه باش يصنعوا به ما نعرفش انا برودوي استيتيك باش يصنعوا به دواء باش يصنعوا به بوماد ما نعرفش كريم اللي هو في لي دومين الكل. دونك انت لنا تحكي على الكونسيبسيون الفابريكاسيون نتاع البارتي نتاعك انت والانتغراسيون نتاعها في البروجي الكبير، ولا تحكي على الانتغراسيون نتاعها اذا كان هي ديجا انت ميخو لابليكاسيون الكل وخدمتها الكل. باهي، في التيست فاليداسيون لنا باش نجيو نحطوا التيست نتاع البرودوي اللي هو فو ميو. انا جو ريكوموند توجور انه نحطوا اون فيديو ريال فيها سيناريو كلير للسوليسيون تاعك ملي تبدا للي توف شنو هي، تعمل اون فيديو وانت تفسرها بيان سور. انت بعديك باش يكون عندك سبيتش نتاعك، سبيتش ديجا تنعملوا له اون اوتر فورماسيون لان باش نحكيو جوست على البريزونطاسيون ولي ديابو نتاعك باش يكونوا. دونك في الفيديو لازم يكون واضح. ما نعرفش انا كاينها ابليكاسيون موبيل تعمل اون فيديو ريال وانت شدت التليفون في يدك وفما واحد اخر يصور فيك وانت تعمل في فيديو واضح كيفاش انت عملت تعمل ما نعرفش انا اللوجين باللوجين والمود باس غلطين كل شيء، لي سيناريو الكل كان فما دي زابيل فوكو تقص الكونيكسيون ترجع الكونيكسيون، لي سيناريو الكل اللي يبينوا انه خدمتك انت روبوست خدمتك انت واضحه، قاري لي سيناريو نتاعك الكل وامورها واضحه. دونك فو ميو للرياليزاسيون اي تيست نحطوا اون فيديو ديسكريبتيف للخدمه نتاعك. باهي، لا سيتيام بارتي هي الكونكلوزيون. دونك في الكونكلوزيون نعاودو نحكيو بريفمون على لي زافونتاج نتاع البروجي نتاعنا، ما نعرفش 3 4 ليني تحكي فيهم على لافونتاج نتاع البروجي نتاعك. وفو ميو انا نحبذ ان نحكيو على ليكسبيريونس دو ترافاي اون كولابوراسيون، لي في انك انت خدمت مع تيم خدمت مع ايكيب انك انت جربت الفي بروفيسيونيل تحكي عليها مش برشا معناتها اون ليني في البريزونطاسيون، اما انت تحكي عليها اكثر، تحكي كيفاش عندك دي كوليك كيفاش عندك تيم ليدر نتاعك ولا البروجيكت مانجر كيفاش انت تصرفت معاهم، تحكي عليها هذوما في وسط الكونكلوزيون. معناها راني انا مش دخلت عملت ستاج وما مشيتش لا، خاطر الستاج لازمك تتعب لازمك تمشي. دونك فو ميو تبين في البريزونطاسيون تاعك اللي انت مشيت انك انت صارت الكومونيكاسيون بروفيسيونيل بينك وبين لي كوليغ نتاعك والا عروفاتك. خاطر هو شنو هو البروجي دو فان ديتود والا الستاج اللي احنا قاعدين نعملوا فيه هي انيسياسيون للفي بروفيسيونيل.
دونك انا حاجه باهيه اني انا في الكونكلوزيون تاعي نحكي على الفي بروفيسيونيل اني انا شفتها ريتها جربتها وسافا معناتها لقيت روحي فيها. باهي من بعد نجمو نعملو في الاخر on peut fixer une démarche d'amélioration في البيرسبكتيف تحكي على البرودوي نتاعك انت كان فما دي زيدي جدد ا ديفلوبي، حاجات ناقصين في البروجي كيما حكينا بكري على الكونترانت نتاع الوقت، ما كفاكش الوقت باش تكملهم اللي انت باش تكملهم، فما دي زاميليوراسيون، فما حاجات خدمتهم وتحب تزيد تحسن فيهم، فما ما نعرفش انا كان انت خدمت ابليكاسيون نتاع ميساجري تحكي على انك باش تزيد دي زابيل، كان خدمت دي زابيل تحكي على انك باش تزيد دي زابيل فيديو، كان انت ما نعرفش انا الغوبون نتاعك جست يتحرك في ليني واحده يمشي لقدام باش تعمل انه هو يدور على اليمين ويدور على اليسار، تعملوا دي كابتور يديتكتي بهم لي زوبستاكل، ما نعرفش فما بيرسبكتيف تحكي عليها تدل على انك انت ما خدمتش البروجي هذاك بور ريان، ما خدمتش البروجي هذاك جست باش تسوتوني وتاخذوا مونسيون تري بيان ونزغرتوا ناكلوا البقلاوه ونراو، سي با سا، انت تخدم في بروجي على خاطرك انت تحب تخدمه وتطوروا ومعناتها وديما معناتها تحسن فيه. دونك فو ميو نحكيو على بيرسبكتيف نتاعنا القدام. فوالا دونك هذا هو باش نحكي شويه لنا على الميزون فورم نتاع لي ديابو نتاعنا. فو ميو التاي نتاع البوليس نتاع لي ديابو يكون او مينيموم 18 باش يكون فيزيبل لينا احنا. انا تويك كنت نحكي معاكم بتاعي 18 في هذا باش يكون فيزيبل للناس الحاضره، فيزيبل لي جوري ومين فيزيبل لك انت، خاطر انت صحيح حافظ السبيتش نتاعك، انت اكيد باش تكون حافظ السبيتش نتاعك، بون فاهم اكثر من انك حافظ، خاطر راهو اللي يحفظ اذا ينسى كلمه يتوه. دونك السبيتش نتاعك كاتبه مريقل. تو نحكي ان شاء الله في نوتر فورماسيون على سبيتش، على كيفاش باش تلبس، على معناتها لي جيست نتاعك اللي تعملهم، على كيفاش تخزر لي جوري في عينيهم، هذوما الكل ان شاء الله في فورماسيون جايه نحكيهم. بالنسبه للي ديابو لازم يكونوا فيزيبل ميم ليك انت، خاطر انت ساعات تضيع شويه كي تخزر انت شنو مكتوب في الديابو تعاود ترجع لك السبيتش نتاعك يعاود يرجع للمخ. دونك بالنسبه للتاي نتاع البوليس مينيموم 18. بالنسبه للي ديابو نتاعك لازم يكون عندهم نفس البوليس من الاول للاخر نتاع من البريزونطاسيون حتى الكونكلوزيون، لازم يكون عندهم نفس البوليس. نيميروتي لي ديابو نتاعك خاطر ينجم جوري انت تحكي هو قمر حاجه ديجا ديما لي جوري في يدهم بلوك نوت وستيلو قاعدين يكتبوا في ديابو 3. اذا هو انت ماكش نيميروتي لي ديابو نتاعك انت باش تصعب عليك وعلى روحك، باش يقول لك الدياغرام الفلاني اللي انت عملته ارجع لي ليه وانت ما تعرفش عليه وين اصلا. انا كي يقول لك ترجع لي الديابو نيميرو 3 باش نسالك على دياغرام والا على شيما والا على اون ليني انت كتب. دونك فو ميو نيميروتاسيون تاع لي ديابو نتاعك لازم تكون موجوده. الكولور لي كولور فو ميو يكونوا دي كولور ليزيبل، دي كولور واضحين، معناها ما نجيش نحط هنا جون في وسط البريزونطاسيون تاعي. لي كولور والكونتراست تكون ليزيبل، حتى الباك جراوند اللي تحطها فو ميو ما تكونش فيها برشا حاجات، ما تكونش فيها، خاطر لازم تكون الكتيبه ليزيبل وواضحه ليك انت للي جوري وللناس الحاضره باش انت تكون مرتاح، خاطر كي هو يقول لك انا راني ما شفتش ولا انت بطبيعتك تدخل بعضك، فهمت؟ دونك فو ميو تكون ليزيبل وواضحه. فوالا دونك بالنسبه لي انا سي بون. ما نعرفش شنو هما لي كيستيون اللي عندكم. انا زربت شويه تبقى كيف نحكي خاطر ما سالتونيش. ما نعرفش كان فما لنا فما شكون سالني ديجا، شكون نسأل في الشات يعني. كان فما خدمه موجوده في الرابور اما ما مشيت لكش تحكي عليها في الفيديو زاد. بيان سور تحكي عليه اذا انت خدمت خدمه، بون ما نعرفش شنو تقصد ما مشيت لكش، وانت انت خدمت خدمه وهي ما نعرفش يعني انت عملت ابليكاسيون ما وصلتش تكملها، ولا فما بارتي ما نجمتش تكملها، ولا عملت روبو ما مشيش، ولا ما نعرفش شنو الدومين بالضبط، وما نعرفش شنو تقصد ما مشيت لكش. اما انت اي خدمه تخدمها احكي عليها طونك انت خدمتها ولازمك تحكي شنو بالضبط لي كونترانت اللي يخليوها ما تمشيش. نقصد ابليكاسيون اي انت الابليكاسيون تاعك انت تقصد ان انت ما عندكش ديمونستراسيون، معناها انت خدمت ابليكاسيون ما مشيت لكش، ما نعرفش علاش انا، اما ما مشيت لكش ما تنجمش تعمل لها اون فيديو. دونك لنا انت لازمك تحكي على لي كونترانت اللي خليوها ما مشيت لكش، لازمك انت تحكي علاش الابليكاسيون ما مشيت لكش. هل هي مشكله نتاع وقت انت ما وصلتش باش تكمل ديفلوبيها الكل،
اللي هي مشكلة نتاع لي زوتي اللي انت استعملتهم ما تماتريزيهمش برشا، دونك لقيت فيهم دي بروبليم. هل انت ديجا بلوكي في ايتاب معينه ولا بلوكي في حاجه معينه وما لقيتش شكون يعاونك باش بون هو فو ميو نلوجو راه على شكون يعاوننا، وفو ميو نلوجو على دي سوليوشن. اما كان سي بون الجمعه الجايه السوتونونس نتاعك وانت ما لقيتش اون سوليوشن، احكي عليها ميساج، تحكي عليها احكي عليها انت، خاطر ما عندكش اون ديمو ما تنجم تحكي عليها في ديمونستراسيون، دونك تحكي عليها انت من غير فيديو. باهي ما نعرفش كان فما شكون اخر عنده اون كيستيون. اللي فوالا عنده دونك كيستيون نجم يبارتاجي الإكران ويحكي معناتها، ما مش يبارتاجي الإكران معناتها يحل الميكرو ويقول الكيستيون نتاعو، سينو فوالا كل شيء كلير. يعطيك الصحة مروة على البريزونتاسيون، عايشك إن شاء أحمد. الله يكونوا استفادوا الجميع. إن شاء الله اسبيرون. وما أنا بريفمون عملت خاطر تحس رمضان أكيد أي حاجة كلها. خفيفة خير، قلل فوالا الدلل. أي فوالا يعطيك دونك الصحة مروة. هذا هو. كان فما شكون عنده كيستيون يشوف يبعث في ليتس كلونة الأحمد ولا حاجة، احنا لنا موجودين. كيف ما حكيت إنه المرة الجاية إن شاء الله نعملوا اون فورماسيون نحكيو فيها على شنو السبيتش نتاعك بالضبط، شنو يكون موجود فيه، شنو باش تحكي بالضبط، كيفاش تلبس، كيفاش تحكي، كل شيء معناتها كل شيء ابار لو بريزونطاسيون ابار لي ديابو. أوكي انتريسي أنتم يا جماعة بالحكاية هذه، نجم تسأل بيان سور كان ولا؟ انتريسي وي نجم تسأل. عسلامة. والله بريف نحب نسأل على ليتود دو ليكزيستونس. بون أنا الابليكاسيون نتاعي مش موجود منها، أما كي حكيت مع الانكادرونت نتاعي قلت لي أحكي على الحاجات الموجودين يعني أون ريال، مش لازم تجيبي حاجة ابليكاسيون ولا حاجة تحاول عليها باش تلقي كيفها. اسكو هذيك حاجة صحيحة يعني نخدمها ولا باتلمون؟ شنو تقصد هي لونكادرونت نتاعك بجيب حاجات غير؟ يعني شنو الحاجات الغير اللي يخلوك تعمليها يعني الابليكاسيون هذه؟ فوالا وي تنجم على الاخر، على خاطر انت كي باش تحكي على الاكزيستون باش تحكي على لي ليميت نتاعو. تنجم انت ما تحكيش على اكزيستون جمله، اما تحكي على لي ليميت اللي موجودين. مثلا احنا مستحقين نعرفش مستحقين الابليكاسيون. بون باش نحكي على حاجه اكزيستونت، اما سوبوزون كو ما عندناش اون ابليكاسيون تعاون الناس اللي ما تخضرش مثلا، والا ما عندناش اون ابليكاسيون تعاوننا باش نلوجوا على خدمه. نفرضوا انها ما فهمتش، انت تحكي على الليميت هذوك، انك انت لقيت معناتها حاجات ناقصين، دونك انت لقيت حاجات ناقصين يعني في ما همش موجودين، ما همش محترمين، ما عطيناهمش عبره. فوالا هذوك هما لي ليميت تنجم تحكيهم معناتها اون فاك، تنجم تحكيهم معناتها للموجود في الدنيا. معناتها ليكزيستون راهو با فورسيمون اون ابليكاسيون، ليكزيستون هو ليكزيستون اللي احنا فيه توا، فهمت؟ ليكزيستون دونك هما ما همش موجودين، انت تحكي على المش موجود اللي خليك انت تعمل الابليكاسيون هذيك. فهمتك. يعطيك صحة يا حمدي. يعيشك ميرسي يعيشك. ما نعرفش كان فما شكون اخر عنده اون كيستيون. فو ميو تسألوا على خاطر بحق راهو ما نعرفش بتاتر فما شي حاجه انا ما حكيتش عليها معناتها حسيتها ماهيش امبورطونط، الوغ كنتوما تشوفوها مهمه. والبريزونطاسيون بالحق راهو فما 4 حاجات مهمين في البروجي الكل. لو بروجي بيان سور هذاك إلي امبورطون، اما راهو الرابور البريزونطاسيون والسبيتش نتاعك وانت وقتك وثقتك في روحك، هذوما 3 حاجات مهمين برشا يخليوك معناتها ميم راهو نهار السوتونونس نتاعك ما توفيش غادي اللي انت عملته في البروجي فان ديتود نتاعك باش يتبعك حياتك الكل. دونك فو ميو تخرجوا فرحانين، تخرجوا من غير ما تتغصروا من لي جوري، وانت عندك ثقه في روحك، وانت تخرج لهم في عينيهم وتجاوب فيهم. اكيد لي بارون تاعكم باش يكونوا حاضرين، دونك فو ميو انت تحس روحك ان انت شرفتهم، ما تغصورتش، ما تبديش امك وابوك يتغصروا خاطرك انت ما عرفتش تحط حاجه، خاطر يقول لك الجوري شبيك هكاك البريزونطاسيون تاعك، علاش لي باراغراف هكاك، علاش لي شيما فوق بعضهم ما فهمنا حتى شيء. ايفيتي لو ماكسيموم الحاجات هذوما اللي نجموا يجرحوكم ويجرحوا الناس اللي حاضره، وتبقى راهي تبقى ديما
الحاجة هذيك ça va pas عندكم. Donc il faut concentrer مع البريزونطاسيون والسبيتش والحاجات هذوما الكل. ما نعرفش كان أنا كل شيء واضح بارابور للي حكيته ولا عندكم دي كيستيون؟ يعطيك الصحة مروة. فاست بي اف باش يقعد يتبعنا حياتنا كاملة، اللي هي معناتها حاجة نشوفوها العباد الكل اللي دخلوا يخدموا. بار اكزومبل اللي يخدم بي اف نتاعو ديفلوبمون موبيل بالطبيعة باش يقعد يديفلوبي حياته كاملة موبيل، خاطر كما نقولوا هذيك عبارة أول اكسبيريونس بروفيسيونيل اللي يدخلها وكل شيء يخليه معناتها يكمل فيها وكان ما يخدموش خدمة باهية وكل شيء صعيب ياسر أنه يتقبل في السوسيتي. هذاك علاش العباد لازم يخدموا بي اف نتاعهم يعطوه قيمته ويخزروا لها مش جوست بي اف ونوت ونجاح ودبلوم راهو كما نقولوا هو البوان دونتري لدخول الفي بروفيسيونيل. معناتها كان ماكش تخدموا بالكدا احسب روحك راك حياتك بالبزطة، معناتها ترسيلك من بعد البي اف هذاك تبدا تلوج تقرا حاجة أخرى، باش تعمل حاجة أخرى، تقعد حياتك كاملة وأنت تقرا ولا حياتك كاملة وأنت تلوج. سينو لازمك تخدم بي اف بالكدا باش تتلانسا يعني في كما نقول في الفي بروفيسيونيل، باش تفك بلاستيك في الفي بروفيسيونيل، باش السوسيتي تحس اللي هي كان مش باش تريكريتيك باش تخسرك. وكان مثلا هي ماهيش حاجتها وقتها تو دي سوسيتي الاخرين يمشي يسالك على البي اف ام تاعك، راهو باش تمشي لسوسيتي اخرى تحب تخدم معاه يقول لك شو عملت في البي اف ام تاعك، اسكو سافا مش سافا معناتها كيما نقولوا اعطيوه قيمته البي اف، اخدموا فيه بالكدا، ما تخزرولوش جوست نوت دبلوم نجاح صغاريت كما قالت مروه. فوالا لازم نحيوها فكرة إنه البي اف لبسها مزيانة وبقلاوة وتزغريت لازمها تتنحى. البي اف هو اللي باش يضمن لك الخدمة نتاعك. راهو ميم أحمد باش نزيد على كلامك، فما لي سوسيتي اللي يسألوك علاش السوسيتي اللي عملت فيها بروجي دو فان ديتود ما خذاتكش تخدم عندها، علاش ما خذاتكش تخدم معاها، اللي هو سؤال يتسأل في لي زونتروتيان دومبوش بنسبة 80% إذا أنت ما قعدتش في السوسيتي اللي عملت معاها البي اف. فما اللي عنده ريبونس نجم تكون سوسيتي خدات دي ستاجيير اما ماهيش باش تعمل ريكروتمون، جوست تحب على دي ستاجيير باش يخدموا لها دي تاش صغار باهي. اما فما دي سوسيتي معروفه انها تعمل ريكروتمون، خاطر لي سوسيتي الكبار جينيرالمون يدخل ستاجيير خاطر عنده بوست فاكون في الحاجه هذيك. دونك انت كي يسالك الريكروتور علاش ما خداتكش السوسيتي بعد ما كملت البي اف نتاعك، اذا انت ما خدمتش البي اف نتاعك كونفينابلومون لازمك تكون حاضر للريبونس نتاع الكيستيون هذه. ما نعرفش احمد كان فما حاجه ما حكيناش عليها ولا ما شفناهيش، خاطر هم تحسهم راقدين برمضان فاشلين. تحسهم ايش بهم نهار خليوها خفيفة هكايا وكاو كما نقولوا كان شي مرة جاية نعملوا كما انت قلت معناتها حاجة كيفاش تبريزونتي وفازات هكايا تو كما نقولوا جوست بريزونتاسيون ان شاء الله معناتها نتعمل بروغرامي وحاجة ان شاء الله. وكاو ويعطيك الصحة مروة، وإن شاء الله كما نقولوا يكونوا الجماعة الكل استفادوا يعني من كلامك ومن البريزونتاسيون اللي عملتها وكل شيء. يعطيك الصحة مروة ويعطيكم الصحة يا جماعة. سينو كما قلت لكم ميرسي نهبطوها على الباج ممكن إن شاء الله.